أنا لا أكتب حتى أشتهر لا ولا أكتب كي أرقى القمر أنا لا أكتب إلا لغة في فؤادي سكنت منذ الصغر لغة الضاد وما أجملها سأغنيها إلى أن أندثر سوف أسري في رباها عاشقا سوف أسري في رباها عاشقا أنحت الصخر وحرفي يزدهر لا أبالي بالذي يجرحني بل أرى في خدشه فكر النظر أتحدى كل من يمنعني إنه صاحب ذوق معتكر أنا جندي وسيفي قلمي أنا جندي وسيفي قلمي أنا جندي وسيفي قلمي وحروف الضاد فيها تستقر سيخوض الحرب حبرا قلمي لا يهاب الموت ولا يخشى الخطر قلبي المفتون فيكم أمتي ثمل في ودكم حد الخدر قلبي المفتون فيكم أمتي ثمل في ودكم حد الخدر في ارتقاء العلم لا أستحجي أستجد الفكر من كل البشر أنا كالطير أغني ألمي أنا كالطير أغني ألمي وقصيدي عازف لحن الوتر